10:35 هذه الصباح الناس، وهذا الاخبار اللي باش نحكيو عليه اليوم. انا ما نكذبش عليكم، الاخبار قريته برشا مرات وما نجمتش نفهمه، ما دخلش لمخي وقت اللي نقراو من العنوان نتاعو اب يتزوج ابنته. هذا في اللي صار في جندوبه. هذه هي القضيه اللي تطرح اليوم اكثر من نقاط استفهام، لدرجه انه مفتي الجمهوريه يقول كلمته في الموضوع ويعلق على قرار القاضي. احنا حابين نفهموا اكثر مع مراسلنا عبد الكريم السلطاني. مرحبا بك، اهلا بك. صباح النور هيفا، وصباح الخير لكل المستمعين او في اذاعه موزايك اف ام. انت القضيه ذي واكبتها وتعرفها، وكنا حتى في جوان في صباح الناس مع جيهان حكيت على موضوع هالمعلم هذايا وشنو اللي صار معه. هي في الحقيقه قضيه غريبه وغريبه جدا، غريبه الاطوار من بدايتها الى نهايتها واخرها ما تم اصداره نهايه الاسبوع للدائره الجنائيه المحكمه الابتدائيه بجندوبه، حيث تم حكم بسجن لمدة 3 أشهر لكل من الأب والذي يبلغ من العمر 55 سنة ويشتغل معلم، والبنت 23 سنة من أجل الزواج على خلاف الصيغ القانونية. وخلينا نرجع شوية آخر لاستشارة السادة في القانون وكيفاش فسروا لي الوضعية، لأن للأمانة كما قلت أنت هيفا أنا إلى الآن مانيش فاهم الموضوع بالكدا وما نجمش نستوعبه الحقيقة. يمكن كادر جوريسبريدونس في الحالة هذه، يمكن فما فراغ قانوني. خلينا نرجع بينا من الأول بالكل كيف صارت الحكاية. الحكاية اللي في خلال شهر جوان وأثناء مراسم دفن شقيق الأب هذا المتهم في إحدى أرياف معتمدية ودمليس، تفطنت الأخت أخت شقيقته إلى علامات الحمل بادية على ابنته رغم كونها ما زالت طالبة وغير متزوجة. فتم إعلام مركز الحرس الوطني وتولد فرقة الأبحاث العدلية للحرس الوطني بجندوبة التحقيق في القضية، وتم بمقتضاها إيقاف الأب وابنته بتهمة، في البداية كانت تهمة الاغتصاب، إلا أن البنت هذه اعترفت أثناء التحقيق بأنها كانت تعاشر والدها معاشرة الأزواج، وهي من دفعه للخطيئة بعد إغرائه، وأرجعت السبب لخوفها من زواج والدها مرة ثانية، وهي مسألة حسب تقديراتها ستحرمها من حنانها وواجباتها نحوها، واجبات الأبوية. والإشارة فإن البنت قد أنجبت نهاية شهر جوان طفلا مولود. خذت القضية وقتها انتشار كبير واستياء واستهجان على اعتبار الحادثة تمس من هيبة الأسرة ومن العلاقة الأسرية بين الآباء والأبناء، تتجاوز حدود القانون وحتى الشرع والمجتمع. واليوم وبعد الحكم القضائي اللي صدر عن دائرة الجنائية للمحكمة الابتدائية بجندوبة، القاضي بسجن الأب والابنة 3 أشهر من أجل الزواج على خلاف الصيغ القانونية. كان الحكم صادر في الحقيقة مع تنزيهنا للقضاء وللقاضي أثار الحكم هذا ردود أفعال متعددة. مفتي الجمهورية كما قلت هيفا سي عثمان بطيخ أرجع الحكم لاجتهاد القاضي وقال أن المهم في المسألة هو الحكم بالإدانة والتفريق بين المتهمين. استشرنا أستاذ في القانون قال لنا اللي القضية هي جزائية ولا وجود أصلا لعقد زواج حتى يتم إبطاله، والإبطال لعقود الزواج في صورة وجوده يتم بقضية مدنية. هو الزواج ما تمش أصلا، هي تنجم نعتبروه خطيئة، نعتبروه اغتصاب، وإنما ما نعتبروش الزواج لأنه الزواج لا يتم إبطاله أصلا، ويتم إبطال العقود بقضية مدنية، وقضية هي هنا قضية جزائية نظرت فيها الدائرة الجزائية للمحكمة الابتدائية بجندوبة. بالنسبة للأهالي تفضل. بالنسبة لأهالي جندوبة ونشطاء بالمجتمع المدني أكدوا أنه مهما يكون الحكم القضائي فإن القضية مست من قريب البناء الأسري وزادت في تعميق الهوة في المجتمع ومست حتى ديننا وتقاليدنا، وتمنوا أن الحادثة الغريبة هذه ما تكررش وتدخل طي النسيان، وتساءلوا أيضا عن مصير الطفل اللي تم إنجابه من حيث ردة فعل المجتمع تجاهه، وكذلك قانونيا وحتى أسريا في علاقته خاصة بأمه اللي أنجبته. وتندر البعض بالقول مثلا هل هذه تعتبر أمه أم شقيقته؟ ونختم هيفا ونقول إن شاء الله هذاك حد الباس وربي يسترنا وربي يهدي. إن شاء الله ذاك حد بيس. أنا جست حبيت نسألك على تفصيلة، هل صحيح أنه قبلها المعلم هذا يتزوج من تلميذة من تلامذته وجاب منها بنية بيبي، ومن بعد كملت معناها بنته عاشت مع زوجته حتى لين بلغت السن القانونية؟ هذه هيفا هي نفسها البنية هذه المتهمة معه، هي بنته من تلميذتها سابقا خلال التسعينات تزوج بها هذه وأنجب منها البنت هذه اللي أخطأ معها وأخطأت معه، وبقات هذه حتى وصلت سن الرشد وقت استرجعها وولت تسكن معه.
هي نفس البنت هذه من تلميذها اللي تزوجها سابقا. يعني العنوان اللي يقولوا اللي قريناه برشا ويكاند كامل اب يتزوج ابنته، هذا هو اللي ما فهمتوش انا معناها. هذا هو اللي لا وجود اصلا لزواج، هو لا وجود لعقد زواج حتى يتم ابطاله، لا وجود. معناها قال لك حتى الاساتذه في القانون والمحامين قال لك نجموا نعتبروها اغتصاب، نعتبروها خطيئه، ما نجموش نعتبروها. هي على خاطر كان من زين المحارم تعداو لزواج المحارم يا خيبه المسعى، هذا هو معناه. فهمت. شكرا لك عبد الكريم السلطاني اللي كنت معنا اليوم. حادثه غريبه وقضيه اغرب هذه اللي حابين نحكي لكم عليها في صباح الناس على موزايك فام، وراجعين بكم شويه نهزوكم البيجه وموضوع اخر وقضيه اخرى. اقعدوا معنا على موزايك نسمعكم